بمناسبة بدء العام الدراسي الجديد، متمنين لكم عام دراسي مليء بالتفوق والنجاح والجهد والعمل، وتظل مدرسة ميت الرخا رقم 1 في جميع الأعمال كلها. تمام كده. بعد الترحيب بمديرنا الفاضل وزملائي أعضاء هيئة التدريس الكرام، أعزائي الطلبة والطالبات، وتحيات للجميع بالمدرسة. النهارده يا جماعة هناك العديد من القرارات الوزارية الجديدة لعام 2024-2025. النهارده اخترنا لكم قرار، كل مرة كده هنختار قرار معين بتفصيله علشان تطلع عليه. أهم حاجة هو قرار الانضباط السلوكي، او بمعنى التحفيز التربوي. القرار الوزاري رقم 150 سميناه وثيقة العمل. وثيقة يعني ايه؟ هي الوثيقة اللي هنتفق نمشي عليها طول العام، وهي وثيقة التحفيز التربوي. وانا معايا الوثيقة دي هنقراها بند بند وهنفهمها واحدة واحدة علشان هتتسهل على اخر العام. هي القرار اسمه لائحة التحفيز التربوي والانضباط المدرسي. هي بادئة بالتحفيز الأول مش الانضباط، يعني الأول حاجة دي تحفيز لك. نفذت الوثيقة هتاخد التحفيز، ما نفذتش هتنضبط سلوكيا. أول حاجة مخالفات القرار، مخالفات الدرجة الأولى اللي هي البسيطة يعني. أول حاجة التأخر عن الطابور الصباحي، دي ممنوع، دي حاجات سلبيات لازم تبتعد عنها. او عدم مشاركه فيه، يعني استنى بره لحد ما الطابور يخلص، لا ما ينفعش. يبقى اول حاجه التاخر عن الطابور الصباحي او عدم المشاركه فيه دون عذر مقبول. دي اول حاجه مخالفه الدرجه الاولى. تاني حاجه التاخر عن الحضور في الوقت المحدد لبدء الحصه الدراسيه، دي ممنوع برضك، دي يعتبر سلبيه اخرى. عدم الالتزام بالزي المدرسي او الرياضي الخاص بالمدرسه دون عذر مقبول. رابع حاجه من السلبيات اللي مش هنسمح بها تطويل الشعر للاولاد او القصات الغريبه للاولاد او البنات. عدم احضار الكتب والادوات المدرسيه، ودي نقطه هتكلم فيها. اصبح كراس للواجب والنشاط دي مستند لازم تحتفظ بيه لاخر يوم في الدراسه، معكش الكراسه مش هتاخد درجات، دي وثيقه لا. عدم احضار الكتب والادوات المدرسيه دون عذر مقبول. سادس حاجه عدم اتباع قواعد السلوك الايجابي داخل الفصل او خارجه. عدم المحافظه على الهدوء، الانضباط اثناء الحصه او اصدار اصوات غير لائقه داخل الصف او خارجه. سابع حاجه النوم اثناء الحصه، دي غلط، او الانشطه المدرسيه دون مبرر. تناول، دي مهمه جدا تناول الطعام اثناء الحصه ممنوع، واثناء طابور الصباح دون مبرر او اذن. عدم الالتزام بتسليم الواجبات والتكليفات الموكله اليه في الوقت المحدد، يعني الطلب الاسبوع الجاي لازم تنفذه الاسبوع الجاي. تمام كده. عاشر حاجه بقى سوء استعمال الاجهزه الالكترونيه كالحاسوب، الاله الموبايل يعني، اللوحي وغيرها اثناء الحصه الدراسيه، ويشمل ذلك ممارسه الالعاب الالكترونيه ووضع السماعات في الصف. دي مخالفات الدرجه الاولى. ننتقل سريعا الى مخالفات الدرجه الثانيه بقى، متوسطه الخطوره. التغيب عن المدرسه، دي نقطة مهمة لازم اقول لك عليها. نسبة الحضور نسبة مهمة جدا لنجاحك وتعديك للمرحلة السنة الجاية. نسبة الحضور مهمة جدا من اول يوم دراسي لاخر يوم دراسي. تمام كده. بما دون عذر مقبول في اي وقت، بما فيها قبل وبعد الاجازات والعطل ونهاية الاسبوع كمان، وقبل الامتحانات. تمام كده. تاني حاجة الدخول الى الفصل او الخروج منه اثناء الحصه دون استئذان، دي الخطوره الثانيه. رابع حاجه التحريض على الشجار، دي نقطه مهمه او تهديد او تخويف اي من الزملاء في المدرسه.
خامس حاجة اتيان ما من شأنه مخالفة الآداب العامة أو النظام العام بالمدرسة وقيم عادات المجتمع كالتشبه بالجنس الآخر في الملبس والمظهر كقصات الشعر ووضع مصاحيق التجميل على سبيل المثال يعني. سادس حاجة من الخطورة الكتابة على الأساس، دي مهمة جدا. الكتابة على الأساس المدرسي بأي لون أو قشطة أو أي حاجة دي مخالفة خطيرة، أو مقاعد الحافلات المدرسية دي، أو اللعب بالأجراس الإنذار أو المصعد. سابع حاجة بقى إحضار الهاتف المحمول، ممنوع أي طالب يجيب محمول معاه، أو إساءة استعمال أي من وسائل الاتصال. نيجي بقى على مخالفات الدرجة الثالثة اللي هي الخطيرة بقى. أول حاجة التنمر بأنواعه، دي نقطة مهمة جدا. التنمر أعزائي الطلبة والطلبات اللي هو أنتوا عارفين الاستهزاء بالآخر على حسب لونه أو دينه أو أي حاجة تانية. زميلك هو أخوك في كل حاجة، تمام كده. التنمر بأنواعه وأشكاله المختلفة دي درجة ثالثة، تعتبر الوزارة مصنفاها بالخطيرة، يعني ما فيش سماح في التنمر ده. تاني حاجة الغش أو الشروع فيه. تالت حاجة بقى نقل أو نسخ الواجبات أو التقارير، يعني ما تجيش تنقل من زميلك وتوري المدرس، لا، أو الأبحاث والمشاريع وتنسبها، يعني تكتبها من زميلك وتقول لي أنا اللي عملتها، دي غلط جدا. الإساءة اللفظية أو التطاول على الطلاب أو العاملين أو ضيوف المدرسة. التدخين داخل حرم المدرسة دي خاصة بالطلبة الكبار، وحيازة أدواته. رفض التجاوب مع تعليمات التفتيش، يعني أي موجه ولا حاجة دخل عليك قلت له ما تفتش